الثلج هو ذلك الزائر الأبيض الذي يغطي الأرض ويعطيها جمالا ورونقا لا مثيل له. وبالرغم من برودة الثلج إلا أننا نفرح ونبتهج بقدومه، فهو من أجمل المناظر التي نشاهدها على الإطلاق. أعشق فصل الشتاء لأن الثلج دائما تشعرني بالطمأنينة، فهناك رب لن يضيعنا. مرحبا بالشتاء تتنزل فيه البركة، ويطول فيه الليل للقيام، ويقصر فيه النهار للصيام. رغم هدوء ليالي الشتاء إلا أنك تجد ضجيجا داخل قلبك أينما ذهبت، وعيونك لا تحكي سوى الحزن. تجلس وحيدا حائرا بأحزانك، محملا بهمومك وأشجانك في غرفتك المظلمة، لا تسمع سوى صوت وقع المطر والثلج. على نافذتك تتناثر قطرات الثلج بهدوء ورقة، وكأنها تهمس في آذاننا بصوت خافت تفاؤلا. ما أجمل الدموع وسط زخات المطر، حيث تضيء العبارات مع حبات الثلج، فيتوحد الحال في انسجام مطلق بين قسوة البرد ولوعة الهجران. الشمس هي هدية الصيف، والزهور هدية الربيع، أما الثلج فهو هدية الشتاء. وكل أيامنا تتراكم بداخلنا ثم تدوب كالثلج. اللهم اغسلني من خطاياي بالثلج والماء والبرد.